حقول لك صباح الخير. أول شي في نوعين من الجمهور، في جمهور اللحظي وفي الجمهور الثابت. الجمهور الثابت هو اللي كان معي من 6 7 سنين، شافني عم بتغير، يقصر شعري، تطول دقني، وانحف، وسافر على لبنان، وتغير لبسي، وعم بتطور وصير أنجح وأشهر. في جمهور اللحظي بتضرب لك غنية ترند، بتطلع لك مقابلة ترند، بيكتب لك بلشت حبك، بلشت اكرهك، هذا بيروح بيجي متغير. فأنا تركيزي دائما على الجمهور الثابت لأنه هو الاستمرارية، والجمهور الثابت ما بتحركه هي، ما بتغيره هي، إنما الجمهور اللحظي اللي أصلا إذا ما غيرته هي حيجي شي يوم تعمل شي ويغيره، لأنه أصلا هو غير ثابت. ف الفكرة إنه دائما انك تركز على الثوابت هو اللي بيخليك ما تركز على الانتقادات، لانه هذا انت عم تكبر، عم تغير.